الإمام علي كان ليه مقولة جميلة أوي بتقول: ما أضمر أحد من شيء في قلبه إلا وظهر في فلتات لسانه وعلى صفحات وجهه. السلام عليكم. للناس اللي ما تعرفنيش فأنا من عشاق الإمام علي، والإمام علي ليه بعض الحكم كده أو بعض أبيات الشعر بتوصف النفس البشرية بشكل مش طبيعي، وعلشان كده الكلام اللي أنا قلته على لسانه من شوية ده من أجمل الجمل اللي بتوصف فعلا كل واحد جوانا. وأجمل ما في الكلام إن هو بيعبر عن كل واحد فعلا، سواء كان بالخير أو بالشر. ولو أنت حتى جواك حب حقيقي هيبان في طريقة كلامك، وهيبان في ردود أفعالك، وهيبان في تصرفاتك. ولو أنت جواك غل وغيرة وحقد هيبان في عينيك من غير ما تتكلم، وهيبان غصب عنك. يعني معنى الكلام باختصار إن الناس مش بتشوف النوايا، الناس ملهاش علاقة بنيتك، ولا انت حتى المفروض ان انت تتعامل مع الناس بس بنيتك. لا، لان الاصل في الحكاية هو التعامل ما بين الناس، والتعامل هيجي منين الا من خلال الاسلوب ومن خلال السلوك. يعني من الاخر السلوك هو المراية بتاعت روحك، وهو اللي بيعبر عنك. سواء انت عرفت تخبي او ما عرفتش تخبي، هيبان في تصرفاتك، وهيبان في عينيك، وهيبان في كلامك، حتى لو انت مش واخد بالك من نفسك. وفي الختام حابب اقول لك انك لازم تراقب نفسك، لان اللي خارج منك ده مش مجرد خارج منك وبس، لا، ده بيعبر عن حقيقتك وبيعبر عن اللي جواك. اسمع الكلام تاني وقول لي رأيك.